من احد اجمل ولايات الجنوب الجزائري الكبير، ولايتي العزيزة غردايه. راح نديكم direct الى احد اجمل دول جنوب شرق اسيا. مرحبا بكم في احد اجمل دول جنوب شرق اسيا، الفيتنام. راني باللبسه التقليدية تاع غردايه تاع بلادنا الجزائر، بها راح نلبسوها لصان، وانا تاني راح نلبس اللبسه التقليدية الفيتناميه وتشوفوا est-ce que راح تخرج علينا ولا لا لا. Are you ready? Yes. دوكا مستر بحمد راهو officially فيتنامي، وهاو حبيبنا راهو ولا توا direct من غردايه. ما شاء الله. What's your opinion? It's good. Yeah, very good. Just What's your opinion about me? Beautiful. It's beautiful. Thank Yeah. you so much. Son, who do you know in Algeria? Aaron Maris. رياض ماريز. خلكم Yeah. خوتي يعرف رياض محرز. راح نمدوا له هذا ال souvenir من الجزائر لسان. This is for you. It's a souvenir from Algeria, okay? Oh, وهذه يا thank you. خوتي تاع البلاد غردايه، هذا المسجد راح نمدوا له because هذه اللبسه اللي او لابسها تاع غردايه. This is for you. Oh, thank you. You deserve all the best. What's your opinion about our clothes? I think it's amazing and beautiful, Thank you. quite unique. Thank you so much. دوكا قولوا لنا في les commentaires est-ce que خرجت علينا اللبسه هذه ما شاء الله ولا لا لا. عندكم ثلاث كلمات تكومونتيو عليهم، good، great ولا amazing. كتبوها لنا في التعليقات. وين نروحوا في العالم ديما بلادنا في الفوق والرايه الوطنية نفتخروا بها. 1 2 3 Viva l'Algérie. وما ننسوش ديما القضية تاعنا الاولى، free Palestine.